هنا غادي نهضروا على l'énergie nucléaire, donc l'énergie d'un noyau, l'énergie lors d'une réaction nucléaire. Donc باش غادي نحاولوا نشرحوا هاد l'énergie اللي كنهضروا على دونك ملي كنهضروا على énergie d'un noyau ولا l'énergie d'une réaction nucléaire غادي نحاولوا نشرحها ب la théorie d'Albert Einstein en utilisant هاد la relation fameuse ديالو اللي هي علاقة تكافؤ كتلة طاقة. donc c'est l'énergie, donc c'est la relation d'équivalence énergie-masse bien sûr. Donc E égale mc carré. donc هنايا ألبرت أينشتاين كيقول لك اودي باللي كتلة كل جسم مثلا في حالة سكون عنده كتلة إلا وعنده طاقة و une variation de masse يعني إلا تغيرت الكتلة ديالو يعني الطاقة ديالو غادي تغير. donc une variation de masse produit une variation de l'énergie. donc هنا هكا كنفسروا هاد لا ريلاسيون اللي هي او ايغال ام سي كار. دونك حنا غادي نحاولوا نشرحوا انطلاقا من هاد العلاقه هادي سميتو لينيرجي دان نويو اولا كتسمى طاقه الربط نواه لينيرجي دو ليزون دان نويو. دونك شنو هي لينيرجي دو ليزون دان نويو؟ دونك هنايا غادي برومييرمون كنهضروا على النويو وحنا قلنا غادي نفسروها باش بارتباط الطاقه مع الكتله. دونك غادي نمشيو للكتله هاد النواة هادي لو نويو il contient des protons des neutrons. دونك النواة فيها بروتونات ونيوترونات. دونك لا ماس ديال ان سول بروتون ديال بروتون واحد هي ام بي، لا ماس ديال نيوترون واحد هي ام ان، يعني لا ماس تاع لي بروتون كاملين هي زد فوا ام بي ولا ماس ديال لي نيوترون هي ان فوا ام ان. دونك هنا ليتود كتبين لنا بلي انه إلا كانوا عندنا واحد نومبر دو بروتون و دو نوترون لا ماس ديالهم من يكونوا نون ليي يعني ما مرتبطينش في وسط النوايو. دابا انت مثلا عندك واحد العدد البروتونات وواحد العدد النيوترونات وعارف الكتله ديالهم مفرقين، عارف الكتله ديالهم. إلا تجمعوا في وسط النوايو نورمالمون إلا تجمعوا غتقول لا ماس ما تبدلش باسكو ما بدلناش شي حاجه. انت عندك مثلا واحد 3 ديال التفاحات 3 ديال الليمونات حسبتي الكتله ديالهم مفرقين جمعتيهم كاملين حسبتي الكتله ديالهم غتلقاهم هما. مي هنا ليكسبيريونس مونطر كو كاين اون ديفيرونس دو ماس اللي هو كيتسمى لو ديفو دو ماس ولا نقص الكتلي للنواة. يعني الكتله ديالهم هما مفرقين، هذه زد فوا ام بي هي كتله البروتونات مفرقين بلس كتله النيوترونات مفرقين، يعني هذه كتله البروتونات والنيوترونات مفرقين ديسوسي. هذه ام اكس ا زد هي كتله البروتونات والنيوترونات مجموعين في وسط النواة، يعني كتله النواة لا ماس دو نوايو. دونك لا ماس دي بروتون و دي نيوترون ديسوسيي كبيره على لا ماس ديالهم وهما مجموعين في وسط النوايو. دونك كومون اون اكسبليك هاد لا ديفيرونس دو ماس، هاد لو ديفو دو ماس. هاد لو ديفو دو ماس هو اللي سميناه دلتا ام. دونك هاد دابخي ألبرت أينشتاين هاد le défaut de masse فين مشى s'est transformé quoi, c'est-à-dire on a une variation de masse. هاد la variation de masse فين مشات ولات une énergie. هاد l'énergie كنسميوها énergie de liaison وكنحسبوها EL l'énergie de liaison égale à delta M fois CO carré. دونك غادي نحاولوا نزيد نشرح في هاد الطاقة الربط، نزيدو نشرحوا فيها شويه. دونك بالنسبه للوحدات كنعرفوا بلي لينيرجي نقدروا نحسبوها بالجول، وهنايا في لا فيزيك نوكليير نحسبوها بالميغا الكترون فولت. وراكم كتعرفوا كيفاش ديروا تحسبوا هادشي. غادي دار دي زيكزارسيس حنا اون في رابيل ديال لي ريلاسيون، نحاولوا شويه نشرحوا هاد لي ريلاسيون شويه وصافي. دونك دلتا ام غتكون الا كانت اون كيلوغرام وهذه اون متر سكوند موان 1، دونك غادي تكون هذه بالجول. الا كانت هذه اون يونيت اتوميك يعني ميف سي موان 2 مع سي او كاري غتبقى لك بميغا الكترون فولت. دونك سوا بالميغا الكترون فولت سوا بالجول، هادو هما الوحدات اللي كنخدموا بهم سوفون. دونك هنايا غادي نحاول نشرح هاد الانرجي دو ليزون. شوفوا معنا on va utiliser un diagramme énergétique. دابا هاد لو دياغرام انرجيتيك وشنو كيعني لك، شنو كيديروا لك فيه؟ كيحطوا لك هنايا اون انرجي، هاد لاكس هذا فيه لي زينيرجي، وهاد المستويات هاد لي بلون اللي عندي هنايا مثلا في هاد المستوى شنو كتبين لك زد بروتون و ان نيوترون. هادشي اللي غادي يكتبوا لكم. ممكن يكتبوا لك 8 تاع لي بروتون 6 تاع لي نيوترون بلوتو، ولا 6 تاع لي بروتون 8 تاع لي نيوترون، وغادي يعطوك واحد الانرجي هنا. دابخي ألبرت أينشتاين وشنو هي هاد الانرجي؟ حنا كلشي هاد الدرس خدامين غير او ايكال ام سي كاري. شنو كتعني لي هاد الانرجي هنايا او 1؟ كتعني لي هاد او 1 لا فالور اللي عطينك هنا شنو هي؟ هي لا ماس نتاع هاد لي بروتون
Z فوا ام بي لا ماس ديالهم بلس لا ماس نتاع لي نوترون فاش مضروبه في سي او كار. دونك هاد او 1 هي لا ماس دي بروتون بلس لا ماس تاع نيوترون فوا سي او كار. دونك دابا انت كي دير تقرا ان دياغرام انرجيتيك، اي حاجه عطاوها لك في واحد المستوى بحال هكا غادي تحسب تكتب لها لا ماس ديالها وتضربها في السي او كاري. هاد الانرجي هادي هي لا ماس ديال هادو في السي او كاري. اذا ها انت غادي ندوزو هنا كتبين لنا في هاد المستوى هذا كتبين لك اكس ا زد وعاطينك او 2. سولا فو دير كوا بوحدك غادي تستنتج، غادي تقول هاد او 2 هي لا ماس نتاع هادي اللي كتبين لنا هنايا فوا السي او كاري. اي حاجه كانت مكتوبه هنا كتشد لها لا ماس ديالها وتضربها في السي او كاري. دونك هذا هو لو دياغرام انرجيتيك. دونك اي حاجه كانت مكتوبه هنا شد لها لا ماس ديالها ضربها في السي او كاري. هادي مضروب هنا كاتبين لك اكس ا زد شد لا ماس ديالها ضربها في السي او كاري. دونك دابخي هاد لو غراف انا كنعرف بلي او ال لينيرجي دو ليزون هي لا ماس دي بروتون اي دي نيوترون نون ليي موان لا ماس نتاع لو نوايو ام يعني زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان موان ام اكس. هادشي كامل مضروب في السي او كاري. غادي نشر هادي في السي او كاري، ها هي نشرتها هنايا زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان فوا السي او كاري ناقص هاد ناقص هادي ام فوا السي او كاري. ملي كنشوف بلي هادي هنايا وشنو هي هاد او 1. ها هي هاد او 1 زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان هي هاد او 1. وملي كنشوف هادي ام اكس فوا السي او كاري هي هاد او 2. سولا فو دير كو هاد او ال ايكال او 1 موان او 2. يعني وشنو هي هاد او 1؟ هاد او 1 هاد لينيرجي هادي هي او 2 بلس او ال. من هنا جات لا ديفينيسيون ديالها. وشنو هي هاد او ال؟ لينيرجي دو ليزون هي لينيرجي اللي خاصنا نعطيوها لمن هاد او 2 كو ريبريزونت. il représente l'énergie نتاع لو نوايو نتاع لا ماس تاع لي بروتون لي نوترون فوسط لو نوايو لينيرجي ديالها. دونك هي لينيرجي اللي خصنا نعطيوها ولا اللي خص تاخدها ما نعطيوهاش حنايا، اللي خص تاخدها واحد النواة مجموعه باش تفرق لي بروتون ديالها ولي نوترون ديالها. اي بيان سور هادي تكون سميتو تكون في الا بغينا نقولوا يعني سميتو لينيرجي سينيتيك ديالها زيرو وتا هادو لينيرجي سينيتيك ديالهم زيرو، تكون في حاله استقرار بيان سور. دونك O1 ايكال O2 بلس O1. دونك O1 هي الطاقه التي يجب منحها لنواة في حاله استقرار ياك لفصل نوياتها باش ديسوسي كاع النيوكليون ديالها نويتها وتبقى هاد النوايات في حاله استقرار. يعني ما عندهمش لينيرجي سينيتيك. غادي نهضروا على يعني هادي ما كتحركش هادو ما كيتحركوش لو مينيموم باش نفصلوهم وصافي. دونك O2 بلس OL تعطيني O1. إلا مشينا من الفوق شنو هي لينيرجي O2. شنو هي O2؟ هانتا نقراو هنا. إلا قرينا هنا O2 هي O1 ونقصوا منها OL. إلا مشينا من هذا المستوى لهذا المستوى يعني هي الطاقة اللي كتنقص من هاد الطاقة هذه O1. دونك إلا قلنا نقص الطاقة يعني غادي تنقص واحد الكتلة. دونك هاد الطاقة اللي غادي تنقص من الطاقة ديال البروتونات والنيوترونات مفرقين باش هاد النواة تجتمع. يعني باش ديك الطاقة اللي غادي تنقص منهم باش تقدر تجمع لينا هاد البروتونات والنيوترونات في وسط النوايو. دونك إلا شفناها إلا طلعنا سي بلس او ال، إلا هبطنا سي موان او ال. دونك هنايا هادو كينقصوا من الكتلة ديالهم يعني كينقصوا من الانرجي ديالهم باش يعطيونا واحد لو نوايو شاداه واحد الانرجي. إلا طلعنا إلا مشينا للفوق إلا مشينا من تحت للفوق هذيك الانرجي اللي شاداهم لينرجي دو ليزون هي اللي غادي تحول اون ماس باش تزاد في لا ماس ديال هادو والانرجي ديالهم بيان سور غادي تزاد. دونك هذا اون سكي كونسيرن لينرجي دو ليزون. غادي نمشيو لينرجي دون رياكسيون نوكليير. نفرقوا الله يرضي عليكم انرجي دو ليزون و انرجي دون رياكسيون نوكليير. انرجي دون رياكسيون نوكليير ملي كتقول رياكسيون نوكليير سيتادير عندك دي رياكتيف وعندك دي برودوي. دابا هضرنا على الانرجي دو ليزون دان نوايو وهنا غادي نهضر على الانرجي دون رياكسيون نوكليير. سي فو بلاي غادي قبل ما نهضر على هاد الانرجي دون رياكسيون نوكليير غادي ندوز لواحد لا بارتي اخرى نورمالمون خصها تكون من هذه هي الانرجي دو ليزون باغ نوكليون طاقه الربط لنويه. دابا هاد او ال اللي حسبنا كتسمى طاقه الربط ديال النواه الانرجي دو ليزون تاع لو نوايو يعني الطاقه اللي رابطه كاع لي بروتون و لي نوترون كاملين. حنا الا بغينا نعرفوا الانرجي اللي يمكن ياخذها غير ان سول بروتون يعني ولا ان سول نوترون يعني واحد نوكليون ان نوكليون
يعني الطاقه اللي يمكن تاخذها نويه وحده. نويه هي بروتون ولا نوترون. دونك شنو غادي نشدو هذيك طاقه الربط ديال لي بروتون لي نوترون كاملين. شكون هما ا. دونك او ان نقسمها على ا باش نعرف طاقه ديال الربط ديال نواه ديال نويه واحده ديال نوكليون واحد. دونك علاش كنحسبوا هاد لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون؟ بور كومباري لا ستابيليتي ديال دو نوايو، باش نعرفوا شكون هو الا كانوا عندك دو نوايو تعرف شكون فيهم هو لو بلو ستابل، ماشي لو ستابل، هو لو بلو ستابل باغمي لي دو. دونك كتحسب لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون ديال لو نوايو x1، كتحسب لينيرجي دو ليزون باغ نوكليون ديال لو نوايو x2. اللي عنده لينيرجي دو ليزون ديالو كبيره كتسمى لو نوايو لو بلو ستابل، يعني اللي عنده طاقه الربط لنوايه كبيره هي النواه الاكثر استقرار. دونك هذا باش نقارنوا استقرار نواتين. سي فو بلاي حداو راسنا واش يعطيونا او ال ولا يعطيونا او. هذه كتسمى طاقه الربط لنوايه، انرجي دو ليزون باغ نوكليون، هذه كتسمى انرجي دو ليزون دان نوايو. دونك دابا غادي ندوزو للرياكسيون نوكليير. ملي كتقول رياكسيون نوكليير حنا قرينا ديجا ثلاثه الا بغينا نقولوا. دونك عندك الفا بيتا بلس بيتا موان ياك، وكنعرفوا. ودابا غادي نهضروا على دي رياكسيون هادو كيتسموا دي رياكسيون نوكليير سبونطاني الفا بيتا غاما ياك. مي كاين دي رياكسيون نوكليير بروفوكي، سيتادير كيدخل فيهم ان فاكتور اكستيريور، هما الاندماج النووي والانشطار النووي. الاندماج النووي سي لا فيوزيون نوكليير، الانشطار النووي سي لا فيسيون نوكليير. دونك الاندماج النووي شنو هو؟ عندك دو نوايو ليجي، يعني جوج ديال النويدات خفاف، هيدروجين باغ اكزومبل، وكتدمج بيناتهم. باش تدمج بيناتهم خصك تسخنهم، تعطيهم اون انرجي تيرميك. دونك هاد الانرجي تيرميك خصها تكون كبيره بزاف. دونك بحال داكشي اللي كيوقع في لو سوليل. دونك سميتو لو سوليل سي ان رياكتور نوكليير اللي كيوقع فيه دي رياكسيون دو فيوزيون نوكليير. دونك كيسخنوا هاد لي دو نوايو، كيوقع بيناتهم كيبقاو او موفمون، تحركوا اجيتاسيون باك كونتاكت، يندمجوا بيناتهم، كيعطيك ان نوفو نوايو اللي هو ان نوايو بلو لوغ كو هادوك لي زوطر، كو هاد لي نوايو فيس بيان سور. دونك عندنا جوج ديال لي نوايو اللي هما لي رياكتيف ليجي غادي يتفاعلوا، غادي يوقع بيناتهم فيزيون نوكليير، يعطيونا ان نوايو اللي هو بلو لوغ. دونك هاد لو جونغ دو رياكسيون كيتسمى اندماج نووي ولا فيزيون نوكليير. خاصو دو لا شالور، خاصو دو لينيرجي تيرميك، دونك كتسمى اون رياكسيون بروفوكي. رياكسيون دو فيسيون نوكليير، انشطار نووي، هذا يكاركتيريز لي نوايو لور، يعني النواه الثقيله اللي تقال، مثلا اليورانيوم، بلوتونيوم. هاد لو جونغ دو نوايو شنو كيديروا؟ هذا اللي كيوقع في المفاعلات النوويه مثلا اللي كاينين في فرنسا، كاينين في ايران، كاينين في الامريك ولا. دونك انطلاقا من تفاعلات نوويه بيان سور كنتجو طاقه كهربائيه ولا. دونك هاد الانشطار النووي شنو هو؟ نواه ثقيله كنعطيوها، كنبومبارديوها بان نوترون، يعني نضربوها بان نوترون. هذيك النواه كتقسم على جوج، دونك كتليبيري واحد الانرجي، كتعطينا طاقه. دونك هاد التفاعل هذا وقع فيه انشطار، انقسام ديال واحد النواه ثقيله اللي عطات لنا جوج اقل ثقلا، موان لوغ الا بغينا نقولوا. دونك كتعطيك بيان سور بلو ستابل، يعني اكثر استقرار. دونك كتكون عندك واحد لو نوايو لوغ، نواه ثقيله، كتضربها بان نوترون، كتفرق، كتقسم، كتعطيك جوج ديال لي نوايو خفاف من الاخرى، ولكن بلو ستابل اكثر استقرارا. وهذا التفاعل ديما يساكون، هاد لي دو رياكسيون يساكومباني باغ الا بغينا نقولوا لا ليبرتي ديال واحد لينيرجي. هذيك لينيرجي هي اللي كنحاولوا نقلبوا عليها. وكيفاش كنديروا نقلبوا على لينيرجي lors d'une réaction nucléaire ou l'énergie libérée lors d'une réaction nucléaire. Donc là غادي ندوزو اخر فقره اللي هي l'énergie d'une réaction nucléaire، طاقه واحد التفاعل نووي. ملي كنهضروا على تفاعل نووي كنهضروا على متفاعلات ونواتج، des réactifs et des produits. Donc puisque il n'y a pas de conservation de masse, c'est-à-dire la masse تاع les réactifs ماشي هي la masse des produits، يعني كاين une différence de masse. Donc على حساب علاقة ألبرت أينشتاين هاد لا différence de masse كتمشي sous forme d'énergie. Donc شنو هي هاد دلتا او؟ هاد لا variation de l'énergie، تغير الطاقة، تغير الطاقة خلال التفاعل النووي. Donc la variation de masse lors d'une réaction nucléaire. Donc il y a la masse des produits moins la masse des réactifs fois C au carré. Donc la masse de X
plus la masse de x3 plus la masse de x4 moins la masse des réactifs de x1 et x2 couché fois c au carré. Sinon, on peut utiliser même la relation, les deux relations, la relation ou la delta E égale l'énergie de liaison des réactifs moins l'énergie de liaison des produits. S'il vous plaît, تلامذنا كيغلطوا واخا كتعطيهم l'énergie de liaison كيمشي يضرب في سي او كاري ولا ما عرفت شنو كيدير. هنايا كتهضر على فارياسيون دو لينيرجي، تغير الطاقة، هي طاقة الربط المتفاعلات ناقص طاقة الربط ديال النواتج. دونك طاقة ناقص طاقة تعطيك طاقة، غير شوية ديال الفهامة ما تخليكش انك تكتب شي حاجة مدفوشة. دونك طاقة ناقص طاقة تعطيك طاقة. هنا كتلة ناقص كتلة خصني نضربها في السي او كاري باش تعطيني طاقة، حيت الطاقة هي او لا ماس فوا السي او كاري، دونك كتلة في السي او كاري. دونك كيفاش كنشوف هذا المنحنى الطاقي هنايا في سميتو هذا تغير الطاقة إلى التفاعل النووي في منحنى طاقي. دونك هنايا نعتبرو بلي لا رياكسيون اللي عندنا سي اون رياكسيون كي ليبير دو لا شالور، يعني سون دي رياكسيون انديتيرمينيك، يعني لا ماس تاع لي رياكتيف غادي تكون اكثر بلوتو من لا ماس ديال لي برودوي، لا ماس ديال رياكتيف اكبر من لا ماس دي برودوي. دونك هنايا ملي كتقول نتايا عندك x1 و x2 هاد المخطط الطاقي سيتادير عطاوك هنا واحد او 1، سيتادير شنو هي هاد او 1 دابا ما كتبتهاش هنا بالعاني باش ليليف هو اللي خصو يفكر شنو غادي يكتب. دونك شنو هي هادي؟ هي لا ماس دو x1 بلس لا ماس دو x2 فوا سي او كار، يعني الكتله ديال x1 بلس x2 فوا سي او كار. عاود هاد او 2 هنايا الى عطاونا لنا x3 x4 لا ماس دو x3 بلس لا ماس دو x4 فوا سي او كار d'après la relation de Albert Einstein E égale à mc carré. يعني هاد المنحنى الطاقي ديما كتقرا بنفس الطريقه. هاد او هادي هي الكتله ديال هذا زائد الكتله ديال هذا في سي او كاري، عاود هاد او هادي هي الكتله ديال هذا في الكتله ديال هذا في سي او كاري. دونك شنو هي دلتا او؟ دلتا او هي لا فارياسيون دو لينيرجي بين لي رياكتيف و لي برودوي. ملي كتقول فارياسيون ديما ليطا فينال موان ليطا انيسيال. لا فارياسيون دو لينيرجي دلتا او هي هاد الطاقه هادي او 2 ناقص هاد الطاقه اللي هي او 1. دونك ملي كتقول هاد الطاقة O2 شنو هي O2؟ هي الكتلة M دو x3 بلس M دو x4 فوا سي او كاري ناقص O1 اللي هي M دو x1 بلس M دو x2 فوا سي او كاري. إلا عملنا في سي او كاري غادي نلقاو هادي M دو x3 بلس M دو x4 موان M دو x1 بلس M دو x2 فوا سي او كاري. دونك هادي دالتا. دونك الله يرضي عليكم مخطط الطاقي ما عندناش فيه بروبليم، ما خصوش يخلعنا هاد المخطط الطاقي، حيت كل حاجة مكتوبة عندك هي الكتلة ديال هذيك الحاجة اللي مكتوبة في السي او كاري. عاود هنا الكتلة في السي او كاري و لا ديفيرونس بيان سور ملي كتقول داتا او هي ليطا فينال موان ليطا انيسيال. دونك الكتلة ديال هادو في السي او كاري ناقص الكتلة ديالو في السي او كاري هي اللي غادي تخرج لنا هاد العلاقة. إلا بغينا نشوفو بلينيرجي دو ليزون كتعرف نتا x1 هاد لو نوايو هذا باش يديسوسيا توتالمون باش يعطيك واحد Z1 و N1 ياك خصو اون انرجي دو ليزون. دونك قلنا حنا شرحنا لينيرجي دو ليزون ها هو هي عاد هنايا. الا كان عندك واحد النواة اكس ان نوايو اكس ا زد باش يديسوسيا توتالمون دي بروتون دي نوترون خص هاد لينيرجي او 2 هاد لينيرجي اللي عندنا هنا نزيدو ليها او ال، يعني هاد اكس 1 باش ديسوسياو لي بروتون ديالها و لي نوترون يعني النوكليون ديالها. دونك سميتو هادي هنا ان سيل فو نسيت ان صغيره وهنا ان صغيره نوترون. دونك هنايا اكس 1 باش تعطينا زد 1 ان 1 خصنا نزيدو لها واحد او ال اللي هي او ال اكس 1. عاود هاد اكس 2 باش تعطينا زد 2 ان 2 خصنا نزيدو لها واحد او ال اكس 2 باش نمشي من هادي لهادي. دونك هاد لي نوايو باش يديسوسياو توتالمون نعطيوهم او ال اكس 1 بلس او ال اكس 2. دابا هنا دابري لوا سودي هاد زد 1 بلس زد 2 ايكال زد 3 بلس زد 4 وهاد ان 1 بلس ان 2 تعطيك ان 2 ان 3 بلس ان 4 سيل فو بلي هنا ان 3 بلس ان 4. دونك هاد لي بروتون لي نوترون ديسوسيي ديال هاد لي نوايو اكس 3 اكس 4 باش يعطيونا دي نوايو كتنقص منهم واحد لينيرجي اللي هي لينيرجي دو ليزون. دونك هنا موان او ال اكس 3 بلس او ال اكس 4. دونك حنا بغينا هادي بغينا هاد دلتا هاد دلتا لاحظوا معايا بغينا من هنا لهنا ها لا فلاش عاودها لتحت. دونك هي هادي ياك بلس هادي، يعني غادي ندير او ال اكس 1 بلس او ال اكس 2 هادي لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف بلس هادي اللي هي بلس موان دونك او ال اكس 3 بلس او ال اكس 4. دونك كتعطينا لينيرجي دو ليزون ديال لي رياكتيف موان لينيرجي دو ليزون دي برودوي. دونك هنايا هذا
ان دياغرام انرجيتيك. نتوما دابا لي دياغرام انرجيتيك شنو خصك تعرف تقرا فيها؟ هادشي ما خص شوف، هادشي ما يتحفظ، ما تبقى عاقل تقول هكا طالع او ان ناقص هادشي كاع ما منو حتى شي حاجه. اللي خصك تعرف انت ان دياغرام انرجيتيك الله يرضي عليك هو من يعطيوك شي انرجي ويكتبولك في داك المستوى شي يعني يكتبولك تما ان نويو ولا دي بروتون ولا دي نوترون ولا خصك تعمل هنا وشنو كاتبين لي؟ كاتبين لي x1 بلس x2 غادي نقول بلي هاد او1 هي m2x1 بلس m2x2 فوق سي او كار. صافي هادشي اللي خصك تقرا انت في ان دياغرام انرجيتيك. حاجه اخرى كتجي بوحدها، هاد لي دياغرام ما كنحفظوهمش، خصنا نعرفو نقراوهم. ما معنى تعرف تقراهم؟ اي حاجه تعطاتك هنا شد لها لا ماس ديالها وضربها في سي او كار. هنا كاتبين زد بروتون بلس ان نوترون هي لا ماس دي بروتون بلس لا ماس دي نوترون فوق سي او كار. هنا كاتبين اكس ا زد دونك ام فوق سي او كار. هنا كاتبين لك x1 بلس x2 غدير m2x1 بلس m2x2 فوق سي او كار. هنايا صافي الا عرفت دير هادشي دياغرام انرجيتيك غتعرف تخرجو. غادي نوريك كيفاش تبدا تخرج منه لي كيسيون في لي زيكزارسيس اللي غادي يجيو من بعد. دونك هذه لينيرجي دون رياكسيون نوكليير، تفاعل الطاقه الناجعه عن تفاعل نووي. دونك هنايا هاد لا رياكس هاد دلتا او اللي غتحسبها غتلقاها نيجاتيف باسكو قلنا سون دي رياكسيون اللي هما ناشر، تفاعلات ناشره للحراره اكزوتيرميك. التفاعل اللي هو ناشر للحراره يعني هو كتفاعل الا بغينا نقولوا كيفقد الطاقه، كيعطي الطاقه للوسط الخارجي. مي حنايا بالنسبه لينا كنكتسبوا ديك الطاقه. دونك بالنسبه للتفاعل كيفقد الطاقه يعني غادي نلقاوها نيجاتيف، ولكن بالنسبه لينا اللي غادي نكتسبوا ديك الطاقه ناخذوها غادي نتنفعوا بها غتكون عندنا بوزيتيف. دونك هذاك علاش هما كيطلبوا منا يقول لك احسب الطاقه المحرره او ليبيري ديال التفاعل النووي، يقول لك هي القيمه المطلقه ديال دلتا او. دونك علاش؟ باسكو هنا ملي كتقول او ليبيري كنهضروا علينا حنا اللي اكتسبنا هاد الطاقه هادي. دونك غادي تكون موجبه يعني الوسط الخارجي اكتسب ديك الطاقه. دونك هي او ليبيري كي تيغال لا فالور ابسولي دلتا او. دونك هنايا la variation de l'énergie de la réaction c'est une variation qui est négative parce que la réaction exothermique فقدت واحد الطاقه حراريه. mais pour un milieu extérieur il est un receveur ولا un récepteur ديال هاد l'énergie il a gagné de l'énergie donc كتسمى ندير لها la valeur absolue libérée la valeur absolue de delta. دونك بقى لنا هنايا واحد سميتو واحد ملحوظه سي كو هاد او ليبيري باغ اكزومبل دابا انت مثلا عندك une réaction nucléaire ديال مثلا نفترضوا فيزيون ولا فيسيون نيكليير انشطار نووي. عندك نواه وحده غادي نضربوها بنوترون وتعطينا واحد النواتج. غادي تحسب الطاقه المحرره عن تفاعل نواه واحده يعني l'énergie libérée lors de la réaction nucléaire ou la fission nucléaire d'un seul noyau. دابا لا كيسيون تقدر تكون من بعد هي déterminer l'énergie libérée lors de la fission nucléaire d'un échantillon يعني الطاقة الناجعة عن تفاعل عينة مشعة، عينة من النويدات بلوتو، عينة من النويدات ولا عينة من. دونك هنا من يعطيك هاد لا كيسيون الجواب ديالك الأول اللي خصك تقلب عليه هو خصك تعرف هاد العينة شحال فيها من نواة. يعني هاد ليشونتيون il contient combien de noyaux، شحال فيه من نوايو هاد ليشونتيون ديال نهضروا عليه. علاش؟ إلا كنا عارفين الطاقة اللي كيحررها اللي كتحررها لينيرجي ليبيري دان سو نوايو، الطاقة اللي كتحررها نواة واحدة، وحنا بغينا الطاقة اللي كتحررها واحد ليشونتيون. ما معنى ليشونتيون؟ بلوزيوغ نوايو. إلا عرفت أنا مثلا هاد ليشونتيون باغ اكزومبل il contient ان نوايو وأنا كنعرف لينيرجي اللي كيحررها ان سو نوايو. دونك شنو هي l'énergie totale, l'énergie libérée lors de la fission d'un échantillon, il y a le nombre de noyaux fois delta E, la valeur absolue de delta E. Donc au total, l'énergie libérée lors de la fission d'un échantillon. Mais quand on parle de la fusion, fusion qui compte deux noyaux. Donc un noyau مع un noyau. هنا غادي تولي تهضر على un couple. يعني un couple ان نوايو عطاني واحد دلتا او. يعني الا كان عندي ان لو ميم نومبر يعني ان نوايو من واحد مثلا الا هضرنا على لو دوتريوم على تريتيوم اش جوج واحد مع اش تروا واحد، الا تفاعلوا واحد مع اش جوج واحد مع واحد مع اش تروا واحد غادي يعطيوك واحد الانرجي اللي هي دلتا او. مزيان. مي الا كان عندك ان ايشونتيون خصك تعرف ان
ان نومبر ان ديال اش جوج واحد مع ان اوتر نومبر ان ديال اش 3 واحد ميم نومبر بيان سور. دونك شنو غتكون دلتا او؟ غادي تكون ان لو نومبر فوا ديك لا فالور ابسولي ديال دلتا او توتال غادي تكون ان فوا لا فالور ابسولي دلتا او. دونك نفس العلاقه غير هنايا ملي كيكون النشاط النووي كتكون عندك غير نواه وحده هي اللي كتنشاط كنضربوها بنوترون. ملي كيكون اندماج كيولي عندك ان كوبل نواه. دونك ماشي غتقول لي جوج هنا، لا، نواه عطاتني واحد دلتا او. دونك ان نوايو مع ان نوايو ان نواه مع ان نواه كتعطيني او توتال اللي هي ان فوا لا فالور ابسولي دو دلتا او. دونك كيفاش نديرو نقلبوا على هاد ان هضرنا عليه ديجا. هاد ان نقدر نجيبها من هنا. دونك عندك هاد لا ريلاسيون ان على ان ا ايكال لا كونتيتي دو ماتيير. دونك ان هي لا كونتيتي دو ماتيير فوا ان ا. شي مرات يقول لك بالنسبه لي مول واحد يعني هاد ان تساوي واحد، يعني ان يكون هو ان ا. الا قال لك بالنسبه لي مول واحد ان هي واحد دونك ان هي ان ا. ولا نقدروا نجبدوا هاد ان من هنا هاد لا ريلاسيون اللي هي ان سور ان ا ايكال لا ماس دو ليشونتيون على لا ماس مولير. ما تنساوش لا ماس دو ليشونتيون، يعني ان سي لا ماس دو ليشونتيون فوا ان ا على لا ماس مولير. سي فو بلي هنا راني غلطت، لا ماس مولير ام لا ماس مولير اللي يرضي عليكم. دونك ولا كنعرفوا بلي لا ماس دو ليشونتيون ايكال لو نومبر دو نوايو فوا لا ماس دان سول نوايو، يعني هذه كتله العينه كتساوي العدد ديال النويدات فوا كتله نواه واحده. دونك الا بغينا ان هو كتله العينه مقسومه على كتله نواه واحده. دونك هنايا درنا غابيل دو كور غير باش نرافريشي لا ميموار ديالكم، يعني غير باش نحيي داكشي اللي عندكم في الدماغ ديالكم، باسكو هذا ماشي لو كور ديتايي، هذا سي ان غابيل. حاولت انني نعطي فيه لا غولاسيون نشرح شويه كيفاش نديروا هذه، فين نستعملوا هذه، فاش نخدموا هاد لا غولاسيون. كاين تلامذ اللي عندهم مشكل طاقه الربط لينيرجي دو ليزون و لينيرجي ليبيري لور دو لا رياكسيون نوكليير. هنا كتهضر على تفاعل نووي. دونك كتهضر على تفاعل نووي كتهضر على الطاقه المحرره خلال تفاعل نووي. دونك دلتا او. دونك ملي كتهضر على تفاعل اول حاجه تجيك لدماغك متفاعلات نواتج. دونك ما تبقاوش الله يرضي عليكم تكتبوا شي حاجه وانتم كاع ما فاهمينش السؤال. الطاقه المحرره عن تفاعل نووي خص يكون عندك متفاعلات ونواتج دي رياكتيف دي برودوي، وتهضر على لا ماس دي برودوي مو لا ماس دي رياكتيف والسي كار، ولا لينيرجي دو ليزون دي رياكتيف مو لينيرجي دو ليزون دي برودوي. ملي كنهضروا على طاقه الربط لنواه لينيرجي دو ليزون دان نوايو، حنا شرحنا باللي كاين دي بروتون دي نوترون خصهم شي انرجي اللي تجمعهم، هي لينيرجي دو ليزون. دونك كيفاش كنديروا نحسبوها؟ هي الكتله نتاع لي بروتون لي نوترون مفرقين موان الكتله ديالهم مجموعين نضربوها في السي او كار. دونك سي فو بلاي حاولنا هنايا نديرو ان ريزومي ديال هاد الانرجي ديال هاد ديال لا فيزيك نوكليير. غادي نزيدو نوضحوا هاد الشيء في التمارين. نتمناو من الله التوفيق.